السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم toujours في magasin جيبكا بلوس. Bon l'équipe، الفيديو هذا حبينا برك نفكروكم في training enfant، في ال basket enfant اللي مازالت عندنا. Bon عندنا تشوف ايوب، نبداوكم دوكا بالتيان. ليك حبيبي تيان باتمان، عندنا la gamme كامل l'équipe، les pointures من 25 حتى ل 35، les pointures من 25 حتى ل 35. عندنا la gamme كامل تاع التيان. هاي ليك في الكوداديه l'équipe، ليك ال confort اللي فيها تيكي الداخل. هاي ليك made in فيتنام. Voilà، هاي ليك ال confort تاع الفراش تاعها من الداخل تجي مخيطه، حاجة شابه بزاف. Bon تيان هذه قلنا لكم عندنا فيها la gamme كامل، les pointures من 25 حتى ل 35. ليك اسبانيا، عندنا في ال Galaxy، عندنا في ال Gold، عندنا في الباتمان، عندنا في ال black. هاي ليك عندنا les couleurs كامل واعرين، les couleurs كامل شابين. تيان في ال super good. مرحبا بكم خوتنا. كيما هادي يجوا فيها double lacet في ال gris وال bleu nuit. ليكسبانيا الاخر صغيرة. L'équipe نورو لكم à peu près، نورو لكم à peu près. Voilà، هذه كيف اسبانيا هذه عليك كيما هذه les pointures 26. Le prix تاع تيان راهي toujours ب 5800، وباينه كي تجي عندي نطالع فيك 580000، وكي تجي ال magasin نجيب بلوس نطالعو فيك. وعندنا ثاني تيان 3 روبو، هاي les pointures toujours من 25 حتى ل 35. ليك حبيبي ليك ال black، ال Galaxy، ال couleurs كامل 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 واعرين. ليك المارساي خو شابه بزاف. ليك حبيبي خاوتنا training هادية في super good. ديك ال finition تاعها، هاوليك ال ticket تاعها، ما تكومباريناش بالله يدير 200000. Voilà، هاي ليك حنا نديرو معاكم ال possible، نجيب لكم حاجة نقية وندير لكم فيها سومه شابه. ليك هاي ليك ال confort تاعها، ها الاخرى اللي هنا تلقاها بلاستيك دير هكذا تكسرها. هاي ليك هادي حاجة شابه بزاف، و le prix تاعها راهي 6800. تيان 3 راهي ب 680. انا ولد صغير كي نجيب له حاجة نجيبها له يا في super good يا في l'original، حاجة نقية بزاف، confort solide و les couleurs هام ليكم. عندي la gamme كامل كيما تاع الكبار. هاي تما يلبس مع باباه، يلبس مع خوه. ليك حبيبي هادي تيان 3 ليك خويا. هادي ال Galaxy، ال Galaxy تيان 3 le prix تاعها 6800، وباينه كي تجي magasin نجيب بلوس نطلع فيكم. وعندنا الوان، هاديك Air Max 1، ليك ال finition تاعها، ليك ال confort تاعها، حاجة شابه بزاف. Les pointures من 31 ل 35. عندنا ال couleur هذيك، عندنا ال couleur هادية. نوريكم à peu près باك l'équipe، parce que كلش راهو les couleurs هادوما كامل راهم في les vidéos اللي فاتوا، تما حبينا نعاودو نورو لكم باك à peu près. قلنا لكم بعدنا كانت ستون سميش. هاي les pointures من 29 ل 35، le prix تاعها 4800 في ال cuir. ليك الخياطة تاعها حاجة شابه بزاف. هاليك toujours made in فيتنام. هاليك راك تشوف ليك كيفاش يجي الفراش تاعها، ليك ال confort تاعها وتجي مخيطه لداخل، وليك كيفاش راهي مطبوعة لداخل اديداس. Super good l'équipe، هادي فوقها l'original. هاليك ستون سميش هادي راهي ب 480000 ونتهلا فيك. عندنا ال Air Force، اروح تشوف ال Air Force، Air Force في ال cuir l'équipe. هادي ماشي skaï، هادي cuir، هادي cuir حاجة شابه بزاف. ليك الخياطة تاعها، ليك ال finition تاعها، و le prix تاعها 6800. عندنا ال couleur هادي هي، وعندنا البيضة تاعها، ونزيد نطلع فيه. ليك حبيبي ال cuir. Voilà bon واش حبيت قاعد نقول لكم، ليك الوان ال black، ليك شحال اش bon الوان هادي دير 580000 ونطلع فيه. وعندي كانت في l'original هكذا في الريبوك. ليك حبيبي porte-clés ريبوك هادي original في الاصلية. هاي les pointures هادية من 21 لل 26، هادية من 21 حتى لل 27. هاي عندنا فيها البيضة هادية، وعندنا فيها ال noir في الاصلية ريبوك original. Les pointures من 21 حتى لل 27. هاي ليك و le prix تاعها هادية 530000. مرحبا بكم. عندي فيها كانت scratch شابه بزاف. هادي كانت الريبوك هادية، هادو هما في l'original. Les pointures تاعهم قلنا فيهم من 21 حتى لل 25. مرحبا بكم l'équipe. le prix تاعها ديال 5300، 530 الف. ونطلع في كانت البرادا هادي، voilà، هاي ليك البرادا، ليك ال confort تاعها، ليك حاجة شابه بزاف. موديل راهو tendance، modèle بزاف بزاف شباب. عندنا فيها noir بال gris، عندنا فيها ال bleu nuit، شابه بزاف style. وعندنا فيها ال black black، هاي des pointures هادية من ال 20 من 26 ل 29. من 25 لل 29. les pointures تاعها من 25 لل 29، و le prix تاعها 3800. وباينه كي تجي عندي راني رايح نزيد نطلع فيك. خاوتنا، السروال enfant عندنا بقوة وال basket عندنا بقوه. مرحبا بكم خاوتنا، ونقول لكم بارك الله فيكم. ان شاء الله ما نكونوش ثقلنا عليكم. يعطيكم الصحة خاوتنا، بارك الله فيكم وربي يجازيكم، وان شاء الله ربي يفتح علينا وعليكم ان شاء الله. السلام عليكم.